نهاركم سعيد. تو رجعنا نسمع في كلام جديد، جديد وقديم، هو بيت وجمرناه، انه جدودنا عاشوا لاباس عليهم وما غير تلقيح وما غير الشيء هذا كل وما صار لهم شيء. يا رسول الله، 2026 ورجعنا نحكيو في الكلام هذا. انا خلينا نحكي معكم بالارقام. مجلة لانسيت عملت احصائية في ال50 سنة اللي فاتوا على التلاقيح، شنية الحاجات اللي عملوها وشنية الفضل متاعها على البشرية. لقينا انه فما 154 مليون شخص تم انقاذه بسبب التلقيح، من بينهم فما 101 مليون روح متاع رضيع تم انقاذها بسبب التلقيح. هذوما يعادلوا روح تتنقذ كل 6 دقائق سنويا طوال ال50 سنة اللي فاتوا، ومن بينهم الكل فما الحصة الأكبر ترجع للتلقيح متاع الحصبة. 60% من الأرواح هذه تم إنقاذها بفضله، التلقيح هذا اللي هو موجود في ال calendrier vaccinal tunisien اللي زرقوا به الصغيرات، واللي 100% صارت الموبقة ذي كل والفوفعة ذي كل على كل تلقيح موجود فيه قبل ما يتم إدراجه ويولي حاجة عادية.